سلام عليكم، أهلا بيكم في حلقة جديدة من شرح جوجل أناليتكس 4 المستوى الاحترافي أو Advanced GE4. والنهاردة إن شاء الله هنتكلم عن اللايبراري أو مكتبات التقارير اللي موجودة عندنا في جوجل أناليتكس 4 GE4. في معظم الشرح بتاعنا لما احنا شرحنا في كورس الأساسيات أو حتى في كورس الأدفانسد كان ديت الواجهة اللي ظاهرة قدامنا، ديت التقارير اللي كانت ظاهرة قدامنا. لما بنضغط على ريبورتس هنا اهو بيجيب لنا مجموعات التقارير ديت اللي هي التقارير اللي فوق ديت ريبورتس سناب شوت والريل تايم، وبعد كده اللايف سايكل دول والسيرش كونسول واليوزر والكلام ده كله. طب هل احنا مجبرين على البريسيت دوت او وضع التقارير بالشكل الحالي دوت اللي موجود ده؟ هل احنا مجبرين على ده ولا ممكن اننا نعدل فيه؟ طبعا بما ان كل الشرح بتاعنا كان على موقع جوجل ميرشاندايز شوب، ودي الواجهه دي من جوجل ميرشاندايز شوب، كان هو ده الوضع اللي احنا شايفينه كله. لكن لما جينا اشتغلنا مع بعض وفتحنا الاكونت بتاع موقع براش كلينر، وده الموقع اللي احنا بنيناه هنا مع بعض في كورس الدروب شيبنج هنا في القناه، لو ما كنت شفته هسيبه لك في الاي اللي فوق وتحت في صندوق الوصف، يا ريت تروح تشوفه هتستفيد منه كتير. لما فتحنا بقى الجي 4 بتاع موقع براش كلينر كان مختلف عن ده شويه، خليك فاكر دوت كده وتعالى نروح على براش كلينر. هتلاقي هنا في حاجه اسمها بيزنس اوبجكتيفز. طب ايه البيزنس اوبجكتيفز دي؟ بقيه الحاجات تقريبا زي ما هي، وهنا ظهرت اللايبراري ديت اللي احنا هنتكلم عنها النهارده. طب ايه البيزنس اوبجكتيفز دي؟ وهل هي دي الحاجه الوحيده اللي موجوده اللي هي درايف اونلاين سيلز، ولا ممكن يكون موجود اكتر من حاجه؟ ده السؤال الاولاني. وتاني سؤال عندنا، هل التقارير دي اقدر ان انا اعدل فيها اللايف سايكل اليوزر، التقارير مثلا اللي جواه ديت، او حتى التقارير اللي جوه زي مثلا جوه لايف سايكل هتلاقي اكوزيشن اوفر فيو يوزر اكوزيشن، هل انا اقدر اعدل فيهم او اعدل حتى في كل تقرير من جوه؟ الاول تعال نجاوب على السؤال الاولاني بتاعنا، وهو ديت جت منين، او هل هي دي الحاجه اللي موجوده بس ولا في حاجات تانية في البريسيت من التقارير اللي بيديها لنا جوجل لما بنعمل الاكونت بتاعنا؟ فعشان نشوف دوت تعالى كده اما نجرب نعمل اكونت مع بعض. طبعا عشان نعمل اكونت لازم نروح على قائمه منيو. طبعا ما ينفعش نعمل الكلام دوت في موقع جوجل ميرشاندايز شوب، وانما لازم نعمل في موقع بتاعنا احنا، ويكون عندنا صلاحيه باننا نكون ادمن او نكون اديتور، ودوت بنجيله من اكونت اكسس مانجمنت. طبعا احنا شرحنا قائمه ادمن ديت بالكامل في كورس الاساسيات بتاع جي 4، لما كنت شفته هسيب لك اللينك في الاي اللي فوق وتحت في صندوق الوصف. ومن هنا هنقول له كرييت، وزي ما انت عارف انت تقدر تعمل كرييت اكونت كامل جوجل اناليتكس 4، او تعمل كرييت لبروبرتي يعني ويب سايت او موبايل ابلكيشن يعني، ولكن اغلب شغلنا بيكون ويب سايت، بان انت تبدا تحلله وتربطه هنا بجوجل اناليتكس. طب نستخدم ده ولا ده؟ والله على حسب. لو انت مثلا في شغلك عندك شغل خاص بيك وشغل خاص بعملاء، ممكن تخلي اكونت للشغل بتاعك انت واكونت تاني للعملاء، او ممكن تخلي مثلا اكونت للمواقع المحليه بتاعتك اللي شغاله في السوق المحلي واكونت تاني للمواقع اللي مثلا شغاله في السوق الامريكي زي عندنا مثلا. لكن دلوقتي احنا مع بعض عشان نشوف البيزنس اوبجكتيفز ديت هنعمل كرييت لبروبرتي. تعالى نعمل كده بروبرتي في السريع كده اهو. تعالى نختار له نيم مثلا هنسميه مزيد ال سي، وهنخليه يو اس عادي، ونخلي الكرنسي بالدولار مش هتفرق، ونقول له نيكست. هنا بيقول لي بقى البيزنس ديتيلز، خلينا ماشي من 1 ل 10 مش مشكله. وهنا هو بيقول لي الاندستري، تعالى ما نختار مثلا ايه، انترنت وتليكوم اونلاين كوميونيكيتس، خلينا اونلاين كوميونيكيتس بما ان دوت ايه، هنفترض ان هو اكونت خاص بشركتنا مزيد اللي هي تعتبر شركه اي كوميرس مانجمنت، ودي تعتبر موقع بي تو بي، ونقول له نيكست. طبعا انا مش بعمل يعني اكونت للموقع فعلا، انا بس بوري لك البيزنس اوبجكتيفز ديت بتيجي منين. اديها ظهرت قدامنا اهي بيزنس اوبجكتيفز. اللي كان موجود عندنا في موقع براش كلينر كانت درايف اونلاين سيلز ديت. ليه؟ لان دوت موقع اي كوميرس، فالهدف الاساسي عندي هيكون ان انا درايف اونلاين سيلز. طيب بالنسبه للموقع، لو انا فعلا بعمل اكونت لشركه مزيد كزي ما قلنا شركه اي كوميرس مانجمنت، فهختار جنريت ليدز لان ديت بي تو بي. انا مش ببيع حاجه على الموقع بتاعي، ولكن ممكن تيجي شركات تتواصل معايا تملى فورم مثلا وانا اكلمها بعد كده عشان اوفر عشان اي حاجه، فجنريت ليدز. برضه لو انت شغال في العقارات ما حدش بيخش يشتري من على موقع اونلاين، يخش يحط الفيزا بتاعته ويشتري عقار مثلا من على النت، ده ما بيحصلش، وانما بيملى فورم مثلا ولا حاجه، والتيم بتاع السيلز بتاع الريل استيت بتاع العقارات يتواصل معاه. فدوت للبي تو بي مثلا او للريل استيت او حتى للخدمات. لو انا مثلا موقع ايهاب شفيق دوت كوم ممكن احتاج جنريت ليدز ديت مثلا، او درايف اونلاين سيلز ديت زي ما احنا قلنا في الاي كوميرس. طيب اللي بعد كده ايه؟ ريز براند اويرنس.
دوت ممكن كنت اختارها مثلا برضو وانا بعمل براش كلينر، ان انا برضو ده اكونت جديد وبراند جديد خالص، فانا عايز ان انا يحط لي تقارير خاصه بالبراند اويرنس. ده عباره عن بريسيت او مجموعات جاهزه كده من التقارير بيحطها لك في الاكونت بتاعك دوت. لو انت عايز يعمل لك تقارير من اللي موجوده عنده ولكن يجمع لك مجموعه مع بعض كده خاصه باليوزر بيهيفير، ودوت جيت بيز لاين ريبورتس. البيز لاين ريبورتس دي بالمناسبه بص هو لغى لك كل اللي فوق اهو، اللي هي التقارير دي، التقارير بتاعه الريل تايم، اللايف سايكل، السيرش كونسول، اليوزر، اللي هي التقارير ديت على طول. طيب فلو احنا اخترنا دي هيجيب لنا نسخه من اللي كان موجود قبل كده، فتعالى احنا نعمل حركه غشيمه ما انصحكش ان انت تعملها طبعا، نختار كل اللي فوق دول مع بعض. وانا عايز اعمل ده مخصوص متعمد عشان لو انت عملت كده وما عجبكش الكلام ده، لو انت شغال اي كوميرس مثلا فمش محتاج التقارير بتاعه الجنريت ليدز دي، مش عايزه تعمل لك زحمه. هوري لك بقى تعدل كل دوت منين، من اللايبرري ديت اللي هي اساس محور الفيديو بتاعنا النهارده. هنقول له كرييت. طبعا هنا المفروض نختار البلاتفورم، نختار ويب، وبعد كده نبدا بقى اننا نحط التراكنج كود في الموقع بتاعنا، بس احنا هنقول له سكيب فور ناو دلوقتي. وخلاص على كده شكرا، هقول له كونتينيو تو هوم. هيفتح لنا بقى الموقع الجديد اللي احنا عاملينه. شوف لغى فوق براش كلينر اللي فوق ديت وحط لي الاسم اللي انا اخترته له دوت. طبعا هنا بيقول لي مفيش اي داتا، وروح بقى للستريم سيت اب عشان اربطه بالموقع بتاعي، لكن مش ده اللي انا عايز اعمله دلوقتي. انا عايز اروح على الريبورتس واوري لك بقى العك اللي احنا عملناه دوت نهايته بقت عامله ازاي. بص يا سيدي، هنا بقى الريل تايم ريبورت، وهنا اليوزر. مفيش بقى اللي الحاجات التانية لان احنا كنا لغيناها. احنا لغينا البريسيت التقليدي اللي موجود هنا اهو في جوجل ميرشاندايز شوب، واخترنا الحاجات التانية دي، فظهر لنا الشكل اللي موجود هنا دوت. ان انا بقى جينيريت ليدز ديت هتلاقي جواها مجموعه تقارير بالاودينس، باليوزر اكويزيشن، ترافيك اكويزيشن، لاندنج بيجز، درايف اونلاين سيلز ديت هتلاقي الحاجات الخاصه بالاي كوميرس، البروموشنز، الريز براند اويرنس ديت هتلاقي عامل لك اوفر فيو او الديموغرافيك ديتيلز. هتلاقي تقريبا نفس التقارير اللي كانت موجوده عندنا، البريسيت التقليدي اللي احنا واخدين عليه دوت، ولكن بشكل مختلف شويه. يعني هو رصصهم لك حسب البيزنس اوبجكتيفز اللي انت اخترتهم. وطبعا ما انصحكش تعمل الحركه الغشيمه اللي احنا عملناها دي بان انت تختار كل حاجه كده موجوده عشان ما يظهرلكش حاجات انت مش محتاج لها. طب لو انت عملت دوت تعدل بقى الكلام ده ازاي؟ هو دوت الهدف من قائمه لايبراري ديت. تعالى نضغط عليها وفتح لنا الواجهه بتاعه لايبراري ديت او مكتبات التقارير ديت. بص هنا بقى البيزنس اوبجكتيفز دي الحاجات اللي احنا اخترناها اهي. بص اللايف سايكل مكتوب ان هي unpublished، اللي هو البريسيت التقليدي اللي احنا واخدين عليه واللي احنا شرحناه واحنا شغالين على الواجهه بتاعه موقع جوجل ميرشاندايز شوب. هتلاقي التقارير الشكل اللي احنا واخدين عليه دوت، وفي هنا كمان اليوزر ديت. طب ممكن نيجي بقى على هنا نقول له publish، هتلاقيها ظهرت معانا هنا اهو. شوف ظهرت معانا التقارير بتاعت لايف سايكل. والعك اللي احنا عملناه دوت ممكن نقول له edit collection، وهيفتح لنا كل اللي احنا عملناه دوت هنا اهو. بص كل العك بتاعنا جاي. احنا ممكن بقى نلغي مثلا جنريت ليدز ديت، نخلي درايف اونلاين سيلز على اساس ان احنا اي كوميرس يعني، وممكن نخلي برضو بتاعت البراند اويرنس ديت، وممكن نلغي ديت مثلا، وهقول له سيف. بعد كده باك. بص بقى الريبورتس بتاعتنا بقت عامله ازاي. الريبورتس اللي احنا واخدين عليها العاديه بتاعت لايف سايكل وبتاعت يوزر، وطبعا السناب شوت والريل تايم، ومعاهم البيزنس اوبجكتيفز ديت اللي احنا اخترناهم دول. وبرضه لو عايز تعدل اي حاجه من دول ممكن ان انت تعدلها من هنا اهو. وزي ما انت شفت مش دوت بس اللي احنا نقدر نعمله، احنا ممكن نشتغل كمان جوه التقارير دي نفسها. تعالى ما نرجع تاني كده نبص عليها مع بعض. بص انت ممكن جوه التقارير نفسها، احنا بس لغينا المجموعه كلها على بعضها، لا انت ممكن تلغي تقرير من اللي جوه. انا مثلا مش بعمل تراكنج للبروموشنز اللي عندي، اروح جاي لاغي التقرير دوت بس، واسيب البيرشيز جورني والتشيك اوت جورني دوت. وهنا في البراند اويرنس دوت مثلا لو انا عايز الغي حاجه او احط توبيك جديد اساسا، ان انا اعدل توبيك جديد. تعالى بقى نرجع باك كده اهو ونشوف. ده ديسكارد، احنا ما عملناش حاجه نسجلها. تعالى نشوف ايه تاني موجود عندنا هنا اهو. ده كده البريسيت اللي موجود عندك. زي ما انا قلت لك ممكن ان انت تاخد دي كلها كمان بتاعت البيزنس اوبجكتيف وتقول لها ان ببلش، هتطير الحته ديت كلها. وممكن زي ما انا قلت لك تعمل اديت وتزود عليها او تنقص منها. وديت اللايف سايكل ديت نفس الحكايه، ممكن ان انت تعدل فيها او ان انت تعمل لها كلها ان ببلش. ونفس الحكايه في اليوزر، اللي هي اليوزر اللي هنا ديت اللي هم التقريرين اللي تحت دول بتاع الاتريبيوتس وبتاع التك، وممكن ان انت تعدل جواه كمان. الله،
يعني التقارير الجاهزه اللي ظاهره عندي دي انا اقدر اعدل فيها، تقدر تعدل فيها اي حاجه انت عايزها. ومش بس كده كمان، ده انت تقدر تعمل نيو كوليكشن كمان، تقدر من هنا تعمل نيو كوليكشن كامل. تخش بقى هنا اهو، هو مديلك هنا اهو بلانك، تبدا من الصفر تعمل كوليكشن خاص بيك انت بتقارير اللي انت عايزها، او هو مديلك تمبلتس جاهزه. تمبلت دوت فاير بيز، ده لو انت شغال بتعمل تحليل يعني لاب موبايل ابلكيشن، يعني سواء على اندرويد او على اي او اس. او هنا مجموعات التقارير اللي احنا واخدين عليها بتاعت الاكويزيشن والريتنشن والانجيجمنت والمونيتايزيشن، ممكن ان انت تبدا بيهم كبريسيت جاهز كده كتمبلت جاهزه، او اللايف سايكل او اليوزر او البيزنس اوبجكتيفز، هو مدي لك التمبلتس الجاهزه او بلانك، وتبدا انت من الصفر تعمل اللي انت عايزه. تعال لما نرجع تاني كده اهو. طيب هنا بقى لما تلاقي هنا مكتوب ريبورتس، ديت انواع الريبورتس الموجوده عندك كلها. تعال نرجع كده، دول 29 ريبورت، تعال نبينهم كلهم. طيب لو جيت بصيت هنا هتلاقي فيه التايب كده حاجتين مختلفين، واحد عامل لك البتاعه دي وواحد شبه الجدول كده. ايه ده؟ تعال نقف كده وهو يقول لنا ده اوفر فيو ريبورت. عارف الريبورتات بتاعت الاوفر فيو اللي موجوده هنا؟ الاوفر فيو بتاع الاكويزيشن، الاوفر فيو بتاع الانجيجمنت، الاوفر فيو بتاع المونيتايزيشن، دي كلها نوع من انواع الريبورتات الاوفر فيو، اللي هو بيجيب لك تشكيله ريبورتات كده بتدي لك اوفر فيو عن هنا مثلا الدرايف اونلاين سيلز. طيب امال ايه ديت ديتيل ريبورت، دوت ريبورت مفصل عن الاي كوميرس بيرشيس، مش مجرد اوفر فيو ويدي لك كده لمحه عن حاجه معينه، لا ديت ريبورتات تفصيليه اكتر شويه. يبقى هل احنا ناخد كل، لو احنا عايزين نعمل بقى ريبورت خاص بينا او بنعمل كوليكشن جديد خاص بينا، او ممكن نعمل كمان كرييت نيو ريبورت خالص، او ممكن تاخد واحد من دول تعدل فيه، تقدر تعمل اي حاجه انت عايزها. طيب تعالى كده اما نجرب ناخد ريبورت من دول مثلا كده. تعالى مثلا ناخد يوزر اكويزيشن دوت، لو ضغطنا عليه هيفتح لك الريبورت من جوه. مش شرط بقى تاخد الريبورت زي ما هو بالشكل اللي هو عامله لك هنا اهو في اللي هو اليوزر اكويزيشن ريبورت، لا ده انت ممكن تاخد الريبورت تعدل فيه اللي انت عايزه. بص يا سيدي، ده شكل اليوزر اكويزيشن ريبورت اللي موجود دلوقتي. هنا بقى بيقول لك الريبورت داتا، الدايمنشنز اللي موجوده، هل انت عايز دايمنشن معين؟ طب الميتريكس اللي انت عايز تقيسها، هل انت عايز ميتريكس معينه من دول؟ هل انت عايز الايفنت كاونت، ولا انت عايز الانجيجد سيشنز، ولا انت عايز النيو يوزرز؟ انت عايز تاخد ايه من دول؟ هل انت عايز تاخد الكي ايفنتس بس؟ ولو مش عارف ايه هي الكي ايفنتس، شوف الفيديو اللي احنا عملناه هنا في القناه، هسيبه لك في الاي اللي فوق وتحت في صندوق الوصف. ولا كمان ان انت ممكن تعمل اد ميتريك، تختار الميتريك اللي انت عايزه، تختار ميتريك من دول، عايز مثلا اد تو كارت، عايز اي حاجه تانية من دول، فتقدر انت تعمل كاستمايز للي انت عايزه. ده بالنسبه للميتريكس. تعالى كده نرجع تاني، هنا كمان بيقول لك التشارتس اللي انت عايزها نوعه ايه. هل انت عايزه لاين تشارت خطي، ولا انت عايزه بار تشارت، ولا انت مثلا عايزه سكاتر بلوت؟ لو انت اخترت يكون سكاتر بلوت اللي هو المنقط دوت، اي حاجه انت عايزها تقدر تعدل في الدايمنشنز بتاعت التقرير، تقدر تعدل في الميتريكس بتاعت التقرير، تقدر ان انت تعدل حتى في شكل التشارتس اللي بتظهر قدامك. والسامري كاردز، فاكر السامري كاردز اللي كانت بتظهر معانا؟ تقدر ان انت تحدد يظهر لك ايه بالظبط. وكمان ممكن ان انت تلغي حاجه من التشارتس الموجوده، يعني شايف دلوقتي في 2 تشارت موجودين، ممكن لو اتكيت على العين ديت هيضلم واحد فيهم، هيشيله خالص، هيطيره من قدامك، مش هتبقى شايفه، او ان انت تضغط عليها تاني فترجعه، ونفس الحكايه مع ده. ومن هنا من الدايمنشنز ديت زي ما انا قلت لك كده دوت الديفولت دايمنشن. لو عايز تاخد اي واحد تاني مثلا الفيرست يوزر ميديوم، تضغط عليه وتقول له سيت از ديفولت، ده لو انت عايز تغير الديفولت دايمنشن او الديفولت متريك اللي موجود. طيب ده كده لو احنا عايزين نعمل كاستمايزيشن لريبورت من الريبورتات الجاهزه اللي موجوده. احنا كنا دخلنا جوه اليوزر اكويزيشن لو تفتكر من هنا، وكنا بدانا اننا نعدل فيه. طب انا مش عايز الكلام ده، انا عايز اعمل ريبورت خاص بيا انا، ابداه من الصفر. هتعمل كرييت نيو ريبورت. هنا بقى هيقول لك هل انت عايزه يكون اوفر فيو ريبورت، يكون ريبورت كده واخد هيئه الاوفر فيو ديت، يحط لك كاردز وتشارتس كده ان انت تاخد لمحه سريعه عن حاجه معينه، ولا يكون ديتيل ريبورت. لو انت اخترت له مثلا اوفر فيو ريبورت، هيفتح بقى معاك هنا ويقول لك انت عايز تعمل ايه الكارد اللي انت عايز تحطه. طب عايز تعمل، بص ممكن تحط لحد 16 كارد، يدي لك لمحه سريعه عن كل حاجه مثلا جوه الموقع، عشان دوت انت اخترته ان هو يكون اوفر فيو ريبورت. تعالى كده بنرجع تاني، او ممكن ان انت تختار ديتيل ريبورت، ريبورت مفصل يقيس لك حاجات معينه. هنا بقى بص برضو بيساعدك، هل تبدا بلانك من الصفر،
ولا تاخد حاجه من الحاجات التمبلتس الجاهزه ديت، يوزر اكويزيشن ريبورت او ترافيك اكويزيشن او لاندنج بيج اند سكرينز ايفنت. هل تاخد تمبلت من دول ولا تاخد بلانك من الصفر وتبدا بقى ان انت تعمل ريبورت من البدايه خاص بيك وتشوف انت عايز تحط فيه ايه؟ هتلاقي بالظبط شبه اللي احنا كنا بنعمله من شويه، الريبورت اللي احنا كنا واخدينه وبنعدل فيه. بس الفرق هنا ان انت اللي هتبني الريبورت مش واخد حاجه جاهزه وبتعدل فيها. تختار بقى الدايمنشن اللي انت عايزه، المترك اللي انت عايزه، عايز تحط فلترز فيه، عايز تحط تشارتس معينه، عايز ان انت تختار كارد، تعمل نيو كارد وتعمله انت، تصممه انت من الصفر، وتختار ايه هي الحاجه اللي انت عايز تقيسها براحتك خالص. كل حاجه قابله للتعديل وقابله للكاستمايزيشن. طيب هل ده بس اللي انا اقدر اعمله، بان انا اختار تقرير من التقارير اللي موجوده هنا، او ان انا اخد تقرير اعمل له كاستمايز، او ان انا ابني تقرير من الصفر خالص؟ لا، كمان ده في حاجه تانية انت ممكن تعملها. ده انت ممكن تعمل تقرير من الاكسبلور، من التقارير المخصصه هنا في الاكسبلور ديت. ولو ما تعرفش التقارير المخصصه في الاكسبلور ديت، فاحنا كنا شرحناها في الكورس الاحترافي من جوجل اناليتكس 4 هنا في القناه. هسيب لك اللينك في الاي اللي فوق وتحت في صندوق الوصف. انت ممكن مثلا تعمل فانل اكسبلوريشن، اللي هو التقرير بتاع الفانل دوت. فطبعا هنا طبعا ما فيش داتا في الاكونت دوت، لان احنا اصلا مش رابطينه بموقع يعني، فما فيش عليه اي داتا حقيقيه. ولكن لو افترضنا ان في هنا داتا، وان انت عملت تقرير للفانل اللي موجود عندك في الموقع، بعد ما تخلص الشغل دوت هتيجي هنا اهو، شايف الحته اللي فوق دي؟ هتلاقي مكتوب سيف از ا ريبورت ان ذا لايبراري، في المكتبه. هتقول له هنا اهو، وهنسميه فانل مثلا، او سميه فانل اكسبلوريشن، اي حاجه انت عايزها. وهقول له سيف. خلاص سيبنا التقرير بتاعنا. تعالى ما نرجع تاني للريبورتس بتاعتنا، وتعالى نروح برضو تاني للمكتبه، لللايبراري. وتعالى هنا مثلا في البيزنس اوبجيكتيف ديت، ونقول له اديت كوليكشن. طيب انا عايز بقى اضيف ريبورت زياده عليه هنا اهو، فتعالى ندور على مزيد. هتلاقي مزيد فانل اكسبلوريشن، هناخده ونحطه في المكان اللي احنا عايزينه هنا اهو، وليكن مثلا تحت التشيك اوت جورني. وبعد ما نحطها هنا اهو في مكانها، هنقول له سيف، وهنختار سيف تشينجز تو كرنت كوليكشن ولا از نيو كوليكشن. احنا هنختار الاولانيه ديت، باننا نسيف دوت للكوليكشن اللي موجود دلوقتي. وتعالى اننا نرجع باك، وتعالى نشوف بقى في التقارير اللي موجوده عندنا ديت دلوقتي، هل الفانل اللي احنا حطيناه دوت ظهر معانا؟ هتلاقيه ظهر هنا اهو، مزيد فانل اكسبلوريشن. يعني الخلاصه ان انت تقدر تعمل تعديل للتقارير اللي موجوده هنا دي كلها، التقارير الجاهزه اللي موجوده. تقدر ان انت تظهر حاجه، تقدر ان انت تلغي حاجه، تقدر ان انت تضيف حاجات من الاكسبلور كمان من التقارير المخصصه، وتعمل بريست او شكل للتقارير خاص بيك انت، يتوافق مع الموقع بتاعك، يتوافق مع البيزنس اوبجكتيفز اللي عندك، يتوافق مع الحاجات اللي انت عايز تحللها والريبورتس اللي انت عايز تشوفها، وتلغي اي حاجه انت مش مستفيد منها. تعمل بقى كاستمايزيشن حسب استخدامك. ده كده كل اللي عندنا النهارده. لو عجبك الفيديو يا ريت تدعمنا بلايك، ويا ريت تشترك في القناه وتفعل زر الجرس عشان تشوف فيديوهاتنا اللي جايه. خد لك جوله في القناه، شوف فيديوهاتنا اللي فاتت، واشوفكم الفيديو الجاي. سلام عليكم.